السلام عليكم، الله يسعد مساكم يا شباب. لما بنغيب ما بنغيبش اونطه. تم شراء 30 دخله من نزهه. شو الزحام؟ شو الزحام؟ والله الحمام لبكرة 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 يعني. لا فيش عمر براس الليلة، السرهوني دافع شنطه، والله دافع شنطه. كل طير بسبح الله على الكتالوج. حمامات نخب يا شباب، like مشاركة دعمنا عشان اورجيك الحمام. اللهم صل على سيدنا. لا هيك لا هيك احسن. حمامات، مقبل حمامة، انا مقبل حمامات. ممنوع ممنوع المشاهدة قبل ال1000. 15 كيلو نازل. 15 كيلو والله سمورة عامل رجيم، تاخذ عند دكتور التغذية. ولا شيء. الشكرش كله راح. والله بطل ياكل ويشرب. انا هيك يصير فيش حمام، هاي اخر حمام. انا يكون في 1000 اشوف حالي مش عندي حمام. هيك يصير. فضيات فضيات هاي الخصص فضيات. ردوش عليه لما يقول لك فيش حمام اعرف انه مخبي مليون. لما يقول لك فيش حمام بالمحل هسه في ابيض على السطح، على السطح. والله والله 12 الصبح. هي فوق. اخذ السطح الفوقاني فوق المحل. هذا السر المخزن ابو عبده كشفه، بس المفتاح يا اخوان بجيب السر. وين المفتاح سموري؟ ولا حدا على السطح ولا واحد. في مجال نطلع نصور live؟ بس فيديو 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 فيديو. والله على السطح. بيجي من الساعة 1 ابيض. على السطح. بيجي بكش في 20 زاج العامل. بس ممنوع. انا طلعت عليه مرة واحدة ما كانش فيه عليه ولا طلع. اما هسه في حمام، بس انا والله ما بعرف شو غيره. مشان اشتريك الصابونه قسما بالله ما بعرف. بقول لك ممنوع ممنوع ممنوع. شكل الأول. ممنوع حدا يطلع. 30 حمامه تبارك الله، ترند 2025 بدك تشوفه من هاي معك 100 ابيض. شو 100؟ بدنا 1000. بدي like، بدي مشاركة، عمال يطلع على الصفحة. هاي عملتك. بدي like، بدي مشاركة، بدنا فزعة. بدي اصور الحمام واورجيك اياه، افزع share عشان تشوف الحمام. هاي 112 ابيض. سبحوا الله على الكتالوج، كلهم هالقد، كلهم صغار. بدك دبانة حلو، دور على الصابونة حلو، بدك الجوز حلو. اللي مطلوب الان واللي كل الناس بتدور عليه اليوم هاي 150. جبنا لك اياه. كل طير مفقود، كل دبانة حلو، واسطنبولي حلو، وبقدونسي حلو، وجواز حلو، وبوز مسكر. هاي معك 200. زنبرات مقرفلات جاب لك، اصحى اصحى. بربريسي مقرفل جاب، نسمع عنه سمع بس ما شفناه على الواقع. انا دائما بسمع بيشتغلوا على البربريسي المقرفل، على البربريسي المقرفل. والله جايب لك بربريسي مقرفل، مش مخلي مش مخلي. كل طير اليوم بندور عليه، كل حماماتي. معك 150 ابيض. كل واحد حاب يربيه يتصبب عليه ويكشه، اليوم السمون جاب لك. يا شباب. اليوم جاب لك اياه. اعطيني مشاركة، خليني اورجيك الحمام. 250 300 بتفاعل، ارفع share بالله عليك. كل واحد بحبنا وبدعمنا يعمل مشاركة، كل واحد بحبنا وبدعمنا يعمل مشاركة على صفحته عشان ابلش. تبلش لك باول طير، تبلش لك باول فرد. امسك. هسه بدي اخليك على اول طير تعمل ال live 2000 3000. طبعا نعتذر عن live اليوم. اول هاي 150. لا هاي 150. اول خميس، اول خميس اليوم من اول الموسم ما فتحنا مزاد، بس انا كنا ضابين الحمامات بصور لكم اياهم، حبيت افتح تصوير. راح يكون مزادهم بكره، مزادهم بكره الساعة 10 بكره الجمعة ان شاء الله الساعة 10، لانه عمر ابو انس كان عنده عرس. الف الف مبروك لابن اخوك يا عمر ابو انس، واعتذرنا عن مزادنا اليوم، مزادنا راح يكون بكره. بنورجيك الحمامات. صور، هات هات الكاميرا. صلوا على النبي يا شباب. اللهم صل على سيدنا محمد. تبارك الله. طلع القنباره ما شاء الله. شغله انت هلكت الطير، الله يوفقك. يا عمي معروف خايف يمسكني، خايف يعلمني ان امسك الحمام يقول لي تروح تحلق لي وتصير انت عندي كاميرا، عشان هيك هو المعلم يا عمي. لا يا عمي انت المعلم. تعال صلوا على النبي يا شيخ. 200 شيخ بالله عليك like ومشاركة. والله غبرة ما عليهم بتطير، واشهد الله بتطير، يشهد الله بتطير انك جاي. تعال. اللهم بارك، تبارك الله. اشهد علي الله بالطير هذول النقيات. ما شاء الله، ذهب ذهب والله ذهب. قنبيرة يا زلمة، قنبيرة شاكوش. قنبيرة شاكوش والله يا عمي شاكوش. طلع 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 الجمال الجمال والله. من جماعة الزق اليوم جايبين لك اياه كش، من الجماعة اللي بنزق شرعا اليوم جايبين لك اياه كش. اللهم بارك يا زلمة، اللهم صل على النبي محمد. اللهم صل على النبي. ذهب ذهب بالله عليك مشاركة. اللي بيشارك المنشور هذا وبالليل زهقان يفوت يتصبب عليهم الحمامات. صبابة. حمامات وجع القلب. اللهم صل على سيدنا محمد. جفن تبارك أحمر الله. دم. بسم الله ما شاء الله. 200 لازم نصير 500 يا شباب. share share share. ذهب ذهب. الجماعة اللي بتدور عليه اليوم كله جبنا لك إياه. صالح العموري، محمود عثمان على راسي. كله القنبيرة ايش؟ قنبيرة شاكوش، سواد ليل، عشر نظامي، قصة ثابتة، خدود، جفن أحمر، ولا غلطة ولا غلطة. طلع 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 طلع. الجسم رهيب، الجسم مرعب، الجسم مرعب. صلاة النبي. والله ما بدي انزله بس العبد قال لي نزله. هذا الطير يا شباب طير زق، طير اشهد الله مرماه اولاده صفر، مرماه صفر. صلي على النبي. اللهم بارك. ذهب ذهب. طلع الوجه الوجه. اقطش عمي اقطش، اذا ما كان هيك الله يعوض عليك، الله يعوض عليك. هذا طير زق وإله طيرة طبعا، هذا إله طيرة، هذا لحال على جنب. طلع الدبابنة. بدي اوريك 5 دبابنة سود. اللهم اللهم 300 شيخ like ومشاركة يا شباب. صل على سيدنا محمد. بسم الله ما شاء الله. اشهد الله من قلة الحمام وزني نازل 15 كيلو، بقول لك فينك كفاية. تبارك الرحمن. شو هيدا يا عايدة؟ من أين لك هذا؟ كل اخوان، كل اخوان. حمامات حلوين مميزين والله هيك. share share share، اذكر الله اذكر الله. بسم الله ما شاء الله ما شاء الله على الجفن الأحمر، السواد الليل، الجسم، الكسم، سبحان اللي خلقه وكونه. ذهب كلهم اخوان، اسطنبول اخوان، دبابنا اخوان. واحد مش راح ينزل على الصماي فراخ، واحد فرداوي ما فيهم هذول. فيش طار فرداوي، كلهم مخاليف صغار اولاد بتخلقوا يعني. الاسطنبولي بس خلص مزبوط ببين. طلع طلع طلع. يا زلمه ضبع يا رجل، اللهم ضبع. بارك اللهم بارك. 3 قطع دماغ. بسم الله ما شاء الله ما شاء الله. اللهم بارك. دباني بوز اسطنبولي. هاي اخوه. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بطل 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 من الابطال. الحجم طلع حجمه قديش؟ احجام صغيره، واللون، حبك اسود، حبكين، زراك الجفن لبن. الأحمر، والقنبيره الشاكوش الحلوه. الله عليك. من اين لك هذا؟ يعني في واحد بنزل في الاردن دباني اسطنبولي منمر الايام هاي. وعزة جلال الله هذا الطير من المراكز الاولى بالعالم. انا هيك الله. الله عليك. يا زلمة تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله. وجهه يا زلمه نفخت long نفخ. long face، وجهه منطح وجهه وزرزور وعشرة مسكر ودنب صغير. اللهم صل على سيدنا محمد. ذهب ذهب طبعاً والله شباب، ذهب. انا بنزل رجل الطريق عشان تعرف شو جسمه. طلع الجسم اللي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد. ذهب ذهب. اليوم جايب لك ذهب، اليوم ما في مزح. ذهب ذهب معنى الكلمة. هاي اخوي. كله اخوان، كله جفن، كله جفن، كلهم اخوان. دبابنه سواد زرازير حلوين اسطنابله منامير وبواز. حمامات السبعاوي بنزهة سحاب بالرجيم. عبد السبعاوي، حمامات عبد السبعاوي معروف دوليا. طلع القرقاطي ما شاء الله، 3 قطع مسمك، وجه بحكي. شو هيدا يا عايدة؟ باقي ايش؟ باقي الاسطنابله يا هاي كمان واحدة ثانية. بسم الله ما شاء الله، كلهم اخوان، كلهم اخوان. على الرشتين. ليكون فكروهم زي بعض. هايهم يا عم هدول اخوان. 1 2 3 4 5. اللهم صل على النبي. اخوان فراخ الزلمه مخاليف على الصماي. درهام ابراهيم على راسي، جمال الحويان، دبابنه اسطنابله. اشي مدلل، اشي مدلل. 300 شيخ بالله عليك، كل واحد بحبنا يدعمنا ب like ومشاركه. حازم المرابه منور. لسه ولا اشي، لسه المخبى. وافاجئهم مفاجأة، احكي لهم السر، احكي لهم انه عندنا الجواز، اقول لهم انه عندنا الجواز. راح اذا بتتفاعلوا على ال 500 بنزل الاهالي، بورجيك اياهم، بورجيك الاهالي. ما فيهم طير عادي يعني. بورجيك جواز. الجفن هذا الجفن. طلع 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 طلع، اول مرة بشوف دبان جفنه هيك. جفنه بولندي اذا بتحكي عنه. اول مرة بشوف دباني جفنه هيك، دباني قراقطه جفنه احمر دم. اسامة ابراهيم، ابو مصطفى التعمري، ابو ايهم الورد. 350. الله يسعد مساكم جميعا. اللهم صل على سيدنا محمد. تبارك الرحمن، تبارك الخالق على هيك بوز ابيض. ما شاء الله، اللهم بارك. ذهب ذهب ذهب، بوز ابيض، آية من الجمال. هاي كمان احلس، هاي كمان احلس، هاي كمان احلس. وجوه بتضحك، وجوه بتضحك. ثائر الحوراني منور يا حوراني، على راسي. share يا شباب. ما شاء الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد. بواز اخوان، اسطنابل اخوان، سود وحمر ودبابنة سود اخوان. ابو زاهر منور، ابو زاهر. انسى كل شيء، شوف العرق، العرق اللي عليه. رح وقف هون. شوف العرق اللي عليه يا ضيها. اللهم بارك، اللهم بارك. روائع نجارة، ابو يزن حبيبي يا ابو يزن على راسي. مزهورات هذول، هذول اثنين من طبيعي حمر. اوعى تفكرهم مزهورات. قرب على وجوهها ضيها. اللهم بارك. مزهور مزهور تقول عنه. تفكرهم مزهورات. مطابيع حمر اثنين اخوان، طلع الكتف ابيض، كتف بلاطة، مطابيع حمر اثنين اخوان. كل شيء مفقود لعيون كل الشباب اليوم. كل طير حلو بتدور عليه وبرغبوا كل حماماتي. اليوم بدنا نجيب لك، جبنا لك اياه. سبحان اللي خلقه وكونه ما اجمله. ما شاء الله تبارك الله. ضيع عليان ابو مازن السبعاوي حبيب الملايين، جمعة بغليون. طلع المسود الاحمر عليه جسم، عليه جسم يا شباب. صلاة النبي. مزادهم راح يكون بكره. هاي كمان واحد مصبح. اللهم صل على صبحة. شوف العين من جوا ما احلاها، والوجه منطح الراس. طلع الجسم انت، طلع جسمه ايش هو؟ بسم الله ما شاء الله. المسود الاحمر مصبح. طلع روسي هالقرقاطه. طلع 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 هالروسي يا شباب. باربي باربي باربي. للأمانة لعبة. ها. لعبة. صلاة النبي. بدر يا بدر، على راسي يا بدر. طبعا اللون اشهد الله من اغرب ما شفت. طلع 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 اللون يا شباب. جهاد محمد على راس المعلم جهاد محمد، تحياتي لجهاد. بقول لك جهاد المسود لي يا سمور. والله العظيم بدي ارن عليك يا جهاد بس خفت. والله محمد قال لي رن على جهاد، قلت له لا. دفعوا له اكثر، دفعوا له اكثر، والله بدي ارن عليك. دفعوا له اكثر يا جهاد، هيني بقول لك دفعوا له اكثر للسمهوري. دير بالك، دير بالك. والله زلمة من خيرة الناس جهاد محمد. قول البوز احرس الجسم انت، الجسم الجسم. اللهم بارك، تبارك الله. والاسطنبولي الاحمر آية من الجمال. شوف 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 الابيض. طلع القرقاطي، القرقاطي اللهم بارك، مصدف تصدف. طلع وجهه، وجهه ايش هو؟ طلع وجهه وطلع جسمه. اللهم بارك، اللهم بارك. كوبرا كوبرا كوبرا. احمد المسلماني حبيب القلب، ليث بدبوس على راسه بدبوس، محمود عثمان، علي راضي. شوف الشيكر، شوف الشيكر، شوف الهزة اللي فيه. طلع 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 شيكر شيكر، هاي كمان اسود شيكر. عمار ابو الوفا منور يا عمار على القويز، الله يبارك. والله يا عم السبعوية كلهم ذوق يا ابو غليون. السبعوية الهم شهادة بالاردن مجروحة بالدباني والاسطنبولي والقرقاطي. دباني king. دباني king، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. في قروض بكره؟ في قروض، في روح على قرض المرأة الليلة يا عموري. عموري لا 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 والله ما عندي، معناه ما عندي فرق يوم 180 ما عندي فيهم. عناش ب1000، احنا ما عندنا ب1000. 500، ب 300، ب 400. والله العظيم ما في حقه 100 ليرة. لا لا انا بركبها يا شباب، ولا بدي اسرق. غسان النتشة منور. هذا الطير جميل يا شباب للامانة، يدرس كثير جميل، قوي قوي. رائد العلول ما شاء الله على البولندي الازرق تبارك الله. مزادهم راح يكون بكره يا شباب، بكره الساعة 10. يمكن من 15 يوم، من 12 يوم بدور على حمامات زيك ما انا ملاقي. والله ما في، والله ما في حمام، والله قاعدين نلف الدنيا على حمام ما في. كوي كوي مكويات. شوف ابراهيم ابو يحيى حبيب القلب. شوف ابراهيم، ما شاء الله، اللهم صل على سيدنا محمد. ايمن سيدو، ما الطواير شو بدك؟ شو ما بدك لعيونك موجود، سكر عليهم كلهم. على راسي يا جهاد محمد. بداش شطارة، لاهور قرقاطي ولاهور احلى. لاهور قرقاطي ولاهور احلس. جهاد محمد بوصلوك لباب البيت يا معلم جهاد، انت بتؤمر امر، انت بتؤمر يا زعيم. ايمن سيدو احكي مع محمد فراس، طواير شو ما بتشتي موجود، تواصل مع محمد. وعزة جلال الله بسبح الله يا شباب الحمامات، تعرف شو بسبح الله؟ والله 15 يوم بدور على حمامات صغار. ابو ايهم وابو انس صاروا يحكوا لي خربت سوق الطير الخشن، بديش طير خشن، ما في وانا ملاقي طير صغير، بحبش انا الطير الصغير. هدول حمامات حلوين صغار ضويات. كلهم اخوان، صاحبهم زلمة معلم. ما في واحد فرداوي سود احمر، اخوه مرقع احمر، مطابيع عمر 2، زرازير 4، بواز 4 5، اسطنابله 2 3، دبابة زرازير زرق 2 اخوان. هذا الدبابة له اخوه، ايوه بدي اياها. كلهم اخوان، كلهم اخوان، كلهم ان شاء الله. طلع الدبان القرقاطي وهالقرقاطي، طلع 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 طلع، تبارك الرحمن ما شاء الله. شوف الحلبي الاصفر وبيها. طلع الحلبي الاصفر، اللهم بارك، اللهم صل على سيدنا محمد. هسه راح اصور لكم 10 جواز، 10 جواز صغار، 10 جواز صغار، اسطنابله، دبابنه، قراقطه. هاي اخوان الدباني. في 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 عندي حمامات. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم بارك، اللهم صل على سيدنا محمد. ما شاء الله، الله يبارك، الله يبارك. ذهب ذهب. هاي كل الحلاوة هاي. هذا فرخ بواقي قرشتين، فرخ بواقي قرشتين، هذا على الرشتين. اللهم بارك. احلى سلام لعيون براء، براء ابن محمود عثمان على راسي والله. طلع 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 طلع. جماعة القراقطة طيرات في الرجيم، في الرجيم. اللهم صل على سيدنا. لبن للأمانة، لبن لبن قشطة موجود، موجود طواير دبابنة وبواز. تعال هذا يا اخوان تبارك الله، اللهم بارك. شوف هالبوز الابيض، بوز بوز ابيض، بوز ابيض، ابيض. بسم الله ما شاء الله، ما شاء الله، صلوا على النبي. ما شاء الله. مش الف، سوبر الف. كيف بحكوا لك في سكن الف وسكن جيم، هذا بيجي قبل سكن الف. القنبيرة حكاية، الجفن احمر، الدنب صغير، الزراق لبني، الخطين سود، الجسم رهيب. صلوا على النبي. ما شاء الله، اللهم بارك. ذهب ذهب للأمانة، ذهب للأمانة. بولنديات زرق 2، الوجوه بتضحك. طلع هذا اللبني، طلع لفت الوجه. طواير برابسة موجود، موجود. جهاد محمد بتشرف، معاذ الطحان حبيب القلب. شوف لي هالطير، شوف لي هالطير. جمعة بغليون على راسي والله، هذا من ذوقك. الصلاة والسلام. مراد ابو الشكر حياك الله، منور. مراد الزعيم، مراد باشا. والله اللي بيعمل مشاركة للمنشور هذا بالليل 350. بتروق بتروق عليه، تتصبب. شوف منطح الراس يا شو، أمانة الله يا شباب. ما شاء الله. شوف منطح الوجه من هنا ما شاء الله، وعرض المنقار قديش، والجفن الاحمر والعين الحمراء والجسم الحلو. يا عم الطير الحلو بجيب لك زبون حلو. الدنب الصغير يسعد دين الطير، الدنب الصغير محلى. ما شاء الله. ضوي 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 ضوي. اب كريم على راس اب كريم. طيرات في منطقة الرجيم، الرجيم، دوار الرجيم على الزاوية، دوار الرجيم على الرجيم عند عبد السبعاوي. طلع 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 طلع. شو ما تشتهي فيهم. معشيات على راسهم. معشيات الحمامات. والله انا اصريت على ال live، والله اما الله بدك تفتح live، كنت اليوم اصريت اني افتح live عشان اورجيك الحمامات من كثر ما هم حلوين. اللهم بقى هذا السمور يا اخوان مش تبع فيسبوك، هذا شغل ضل كان قاعد على السطح بحبش التصوير. قلت له يا عمي بدي اصور، بقول لي خلص زمان انا برن على كم زبون باجي ببيعه اياهم. ما بحبش التصوير. يا عمي بديش ترن على حدا، انا بدي اورجي لكل الناس، لكل المتابعين. احلى شباب على راسي والله الشباب. بس تعال وريني المرقع الاحمر، المرقع الاحمر. ذهب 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 ذهب. وليد الصياد حبيب الملايين، عامر العامري، اسطنبولي، دباني، دباني king، بولندي، بوز، شو ما بدك اشي حلو بتشتهيه موجود فيهم. نوريات شيكرات، نوري قرقاطي، هذا للزق يا اخوان، كركند مشخط. صور لكم بخمس ست جواز صغار ولا خليهم لبكره. شغل ملوخية، شغل ملوخية بقول لك جهاد محمد. بكره يا شباب موجود جواز صغار، بكره راح اصور لكم اياهم. الشباب تعبانه ومستويه تروح تنام. ابو محمد من الساعه 9 وهو ماخذهم وبلف فيهم، بلف فيهم. لحالهم لحالهم احسن ما نخلطهم. شباب مزادنا راح يكون بكره الساعه 10، موجود عندنا. اللي بده جواز صغار بده يجي على المحل، اهلا وسهلا. اللي بده على المزاد بكره راح انزل هدول الحمامات الكاش، راح ينزلوا بكره الساعه 10. وعندي جواز مساويد قطش صغار، شو بدك جواز صغار موجود، فحول وطواير برضه موجود. سود الاحمر ابو كريم موجود. تبارك الرحمن، اللهم صل على النبي. اكثر طير حبيته هذا الاسطنبولي الاحمر، مدلل. حبه كمان. مدلل. هاي 100 عشان احبك. هاي 100. الله يبارك لك. لا يا عمي بيعوا على المزاد. حط لنا رقمك، هسه بنحط الرقم يا شباب. حمامات يا شباب. هاي رقم التلفون يا شباب بالتعليقات، هيو راح اثبت لكم اياه. شوف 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 الوجه. 5 7 4 6 9 20. شوف شوف الوجه. ذهب ذهب. المزاد، على المزاد أبو. على المزاد، على المزاد. بس في شباب بيطلبوا رقمك على المزاد يا شباب. بكره، بكره على المزاد الحمامات. بكره ان شاء الله الساعة 10 راح يكون مزادهم لعيون كل الشباب. بكره بدنا المزاد ترند، كل واحد معانا على ال live بحبنا ويدعمنا، يدعمنا ب like ومشاركة. ابو كريم هسه بورجيك المسود الاحمر. ابو كريم هاي المرقع. خلاص كيف صار ده؟ مسود مصبح مش مرقع، انا هيك كيف صار من القفص؟ حسب خبرتي يعني. مسود احمر صبحة، والمسود الاحمر الثاني. جواز شو بدك ان شاء الله فيه، في اسطنابله، موجود اسطنابله، بس جوز واحد، جوز واحد بدنا نصور. لا لا لا، واحد واحد. خلص بكره، بكره بنصورهم. شوف لي، شوف لي، شوف لي اللي انا شايفه. اللهم بارك. هاي شايف؟ المسود، اللي أنا تعال هين شايفه. هيك. أنت هاي شايف؟ المسود ابو كريم، ابو كريم ذهب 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 يا ابو كريم، ذهب يا ابو كريم، ذهب ذهب. تبارك الرحمن على المسود الاحمر. والله واقع على واحد عنده جواز مصاروة ومساويد. إذا تمت الصفقة مع السمهوري مع الزلمة ليجيب لكم أجمل مساويد في الأردن، صفر وحمر ومصاروة، بس بده شوال، الزلمة مش راضي. عندي أربعة بدي أطعميهم، بديش أدور على المصاري يا حاج. بده مصاري الزلمة، بده ليرات كتمنص. بكرة مزادنا الساعة 10 إن شاء الله. ملحة يا سودا، في طيرة ملحة يا سودا. بكره، بكره بتيجي. بكره بتيجي ان شاء الله. بكره مزادنا الساعة 10. اهلا وسهلا بالجميع. استنونا بكره الساعة 10. باي اذا تكرمت ورجيني البرابسة المقرفلات. فحلين المقرفلات يا سمهوري، ورجينا اياهم. هيدا ورجيكم فحلين برابسة المقرفلات يا شباب. بلد كل مقرفلات، بلد كل كندرة. والقرآن مخبى برابسة حمر اثنين. سكرات بالله عليك. والقرآن إشي مقفل. من اول ال live الزلمه بيقول لي ورجيني البرابسة المقرفلات. 15 كيلو نازل. هسه بدي اورجيكم البرابسة الحمر يا شباب. برابسة حمر حلوين غير المقرفلات. هات لي المقرفلات ابو عبده كمان. يا شباب. اللهم صل على سيدنا محمد. طواير بواز موجود، اسطنابلة موجود، بولنديات موجود. أربع طبع، شوف الخدين يا زلمة. ما شاء الله مجنزر الجنزر. اللهم بارك على الخدود. اللهم بقى هذول مش المقرفلات. هسه بدي اورجيك المقرفلات، بدهم المقرفلات بس واحد. هسه بورجيكم اياهم. هاي كمان ايش؟ هاي كمان واحد. اللهم صل على النبي. هذا اخوان المقرفلات. والله. والله اخوانه، هيو هيو. والله هذا اخوانه المقرفلات. هذا اخوانه مقرفلات يا شباب. شوف انت هذول اخوانه. طلع فوق سبحان الله، تحكي ايش؟ قلب حب جاي هيك. مرسومه رسم. هات المقرفلات، هاي المقرفلات جماعة المقرفل، نزلتهم انا على الحالة وهيهم موجودين على الصفحة يا شباب. اللي بده اياهم بعطيه اياهم، هذول اثنين. هيهم اثنين مقرفلات، قرفيلة وردة. هيها شايفها القرفيلة؟ شايف القرفيلة؟ هاي القرفيلة يا شباب، برابسة حمر مقرفلات. هاي واحد وهي الثاني، وعندنا اخوانهم كمان. سعيد ابو شيخة على راسي، على راسي يا ابو شيخة حبيب القلب. ان شاء الله يا اخوان مزادنا بكره الساعة 10. جواز، بدك تصور جواز. اسطنابلة اسطنبولية قرعة بيهم. صح والله سألنا على اسطنبولية، عندنا طيرة قرعة؟ ما فيهم طيرة قرعة بكريم، ما فيهم طيرة قرعة يا اخوان. بكرة شباب تنسوش المزاد بكرة الساعة 10، بكرة الساعة 10 على الكشات. هسه بدي اصور لكم 4 5 جواز اورجيكم اياهم. هات كم جوز، هات لي كم جوز خلينا نصورهم للشباب. دبابنا الحلوين، البولنديات، لا لا الله عليك، الله عليك، ما شاء الله. طلع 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 هالأبلق يا شباب، طلع هالأبلق. اللهم بارك، اللهم صل على النبي. طبعا سارقه سارقه سارقه. عدي العقرباوي على راسه يا عدي. الله ما شاء الله عليه يا زلمه، هذا من وين جايبه هذا؟ عندي 4 اخوان زيه. من وين جايبه يا سمهوري؟ والله عندي اخوان 4 جوا. شايفين يا شباب؟ برن على ابو محمد. والله يا جهاد، ابو محمد برن عليك ولا ابو محمد؟ معتز بصباح على راسي، على راسي. هاي بنصور لكم يا اخوان، هاي بنصور لكم، بنصور لكم، هاي بنصور لكم، هاي بنصور لكم فيهم قاعدين. الله الله طفيهم طفيهم، نايم عليهم يعني، نايم عليهم. طلع يا شباب، شباب هذول اخوان 5 6. قرفيلته كويسه يا بشيخه، ورده ورده القرفيله. طلع لي هالابلق الازرق. تبارك الرحمن على هالابلق. اللهم بارك، اللهم بارك. للامانه انا لاول مره بتاريخ الحياه بشوف ابلق عليه رجلين زي هيك. لاول مره، لاول مره بالتاريخ. موجود برابسة صفر يا مالك زغل، موجود. وشرف السمهوري معلم مش ابو انس. هاي بيقولوا لي شرف السمهوري المعلم مش ابو انس. ابو انس ولا 10 على الشجره. راحت عليك يا عمر ابو انس، خطيرت. تعال والله بسرق بسرق. انا احكي لكم شغله، لما يجي عمر ابو انس والله بسرق، لما بعرف انه جاي والله العظيم ما برضي حدا اللي بيعمل بكب الحمام كب يا رجل، والله بسرق. خرب الدنيا. طلع هالبحلسه، طيره ولا فحل هاد؟ شو هالجمال هاد؟ شو هالجمال، شو هالجمال! تبارك الرحمن على البحلسي وعلى الازرق. اللهم صل على سيدنا محمد. حط يابا، حط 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 حط. شوف لي هالذهب، هالذهب، هالذهب. اللهم بارك. هسه بورجيك البرابس الصفر الجوز. اب مروان الشروف على راسي. كل هاي شايفها وجهها اسطنبولي، ايش هي؟ مطوقه سودا طيره. مطوقه سودا. عن جد قول اسطنبولية، حجم اسطنبولي. يا زلمة تعال. محمد سمارة، هدول جواز كلهم اللي بينزلوا جواز. يا زلمة طيره يا زلمة، طيره يا زلمة، سبحان ربي اللي خلقها. فادي سلام البلوي على راسي يا فادي. رسم رسم، هاي طيره. حبيبي يا بلوي، ملك الزواجل، ملك السباقات، رامي البلوي. شوف هالفحل، شوف منطح الوجه ايش هو يا معلمين. اللهم بارك. ان شاء الله بكره مركز اول يا بلوي. يطرح البركة ما شاء الله على راسه جواد الطراونه. ذهب ذهب ذهب. قول لي بربك مبين على الفيديو. ماشي. بسم الله ما شاء الله. محمد. اسالك بالله مبين وجهه؟ سكر والله. طلع عرض من قارة. طلع الوجه المقلوب. المنطح تبعه ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. صلاة النبي، صلاة النبي، اللهم صل على سيدنا محمد. لا لا لا، فيش طمس، فيش طمس يا سموري، سموري فيش طمس. رجع لي اياه على الرف للبيع، ده نزله اول جوز بكره. ماشي، هاي بلش يخبص سمور يا شباب. فيش تخبايا يا ابو محمد. فيش سرقه. الله يا زلمة، اللهم صل على كامل النور. تعال يا رجل، تعال يا زلمة، طلع. بسم الله ما شاء الله، ما شاء الله. ذهب والله، والله ذهب، والله ذهب، ذهب مقصل ذهب. اللهم بارك. فكرني انا ايش من جماعة القزقز، اعوذ بالله من غضب الله. طير ريشه مش مشيول منه. شوف الجسم، شوف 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 يا شباب، شباب شوف شوف شوف، وحش وحش والله، وحش هالمطول. هذول جواز، جواز. كلهم جواز، هذول جواز يا شباب. لا بال، هذول جواز، الجواز على المزاد وبدون مزاد، صح؟ اقسم بالله العظيم اصغر من حمامه برية. شفت الحمامة البرية؟ هاي اصغر منها الطيرة. والله هالقد هي، طلع ايدها قديش صغيرة هيها. ايدي اكبر منها، اطول منها ايدي يا شباب. طلع جنب الفحل قديش حجمها. تبارك الله على هالجسم، على هالشخصية اللي عليها. طلع هالقطشة القرقطية، طلع الطيرة القرقطية القطشة. ما شاء الله، ما شاء الله. هدول جواز يا شباب. تشوف فحل هاي الطيرة، هاي الفحل، جفن احمر احمر. بسم الله ما شاء الله عليه. شيخ شلي، شيخ شلي، تبارك الرحمن على هالقرقاطي. جوز قراقطة للأمانة مدللات. ليث العبادين على راسي. شوف هالمحير الطيرة ايش؟ مبرملة. حيرة مبرملة. حال اللي كونها وخلقها. هاي طيرة مبرملة يا شباب، وهي فحلها، هاي فحلها. هدول كلهم جواز، كلهم جواز يا شباب، كلهم جواز، جواز. بالصلاة على رسول الله. اللهم بارك، اللهم بارك، اللهم بارك. بولنديات حلوين، بولنديات، جماعة البولندي حلوين. درغام ابراهيم على راسي، على راسي يا درغام. الساعة 10 راح يكون مزادهم، راح انزل كش وزق. بكرة على 10 راح انزل زق وكش يا شباب، زق وكش. راح ابدا بالكشات وبعدين شوية زقات. واللي بده من الجواز برا المزاد عادي، اللي بده برا المزاد من الجواز عادي بنعطيه يا شباب. اللي بده من الجواز برا المزاد عادي ياخذ اللي بده اياه. معتصم الشوابكة على راسي يا شوابكة حبيب القلب. احمد الاغوات منور. هات طلع الطيرة فحل، هذا فحل، فحل، فحل. بسم الله ما شاء الله. جهاد محمد على راسي. طلع هالجوز البولنديات. هاي الفحل وهي الطيرة، هدول غير الاولانيات. هاي كمان طيرة. طلع فحل هالدبانة يا شباب، طلع فحل هالدبانة. جماعة الدبابنة ما في سعر على ال live يا أمجد زلوف. هاي طيرة الدباني، طيرة حلوة والله ما شاء الله عليها. حبكينها صفر الطيرة، حبكينها صفر. جوز حلوين، جوز دبابنة، بولنديات، مساويد، مطاويق. على راسها بشيخة. طلع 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 طلع. هاي جوز سكسفونيات ابو ايهم. هاي جوز سكسفونيات سود حلوين، وجه فينر. وهي الفحل سوادهم ليل، سروال خشن، وجه حلو، بضحكوا تبارك الرحمن. هذول جوز برلين، برلين برلين. والله امبارح ما كانوا مبينات والله. جوز برلين هذول سود. ابراهيم غزال على راسي يا ابراهيم. البلدي. شوف البوز، اللهم صل على سيدنا محمد. منطح الراس، الجفن الاربع طبقات، العرق، المنقار المضبوط، والرقبة ما شاء الله. تلج تلج. تعال على راس عداي العقرباوي. اللهم بارك بالوجه الحلو. اللهم صل على سيدنا محمد. هاي الرقم مثبت، مثبت يا امجد، مثبت. شوف الطيرة يا طلع الطيرة كمان. الطيرة والمنقار والمعوال اللي عليها والعرق اللي عليها. وليد ابو هزيم بعد ال live رن على فارس. جوز برلين سود، برلين سود. احرص انه وجهه long face، long long وجهه، والمنطح وجهه رهيب والله العظيم رهيب. والله بشيخ هذا بابنا حلوين، فحل وطيرة حلوين حلوين. طلع الفحل تبارك الله، هيو فحل وجهه انسى، قل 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 اقطش. شوف الطيرة الحلسة اللي فحلها الاحلس، الحلاوة اللي عليها. رمضان علي منور يا رمضان. هاي الفحل الاحلس للطيرة الحلسة. جوز هذولا. جوز دباب سود مقنبرين. هاي جوز دبابنا سود. حلوين حلوين. خلص خليهم ليش ك فلتات. شوف الفحل اللي مفتل مجنبر. هاي الفحل سواده ليل ليل كحل يا شباب. مفتل مجنبر. للأمانة سواد ليل فحل الدباني. وهي طيرته. هيو هي جوز سود، هيهم جوز سود. ضاربه ضاربه والله، لعبه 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 يا الطيرة لعبه. هي جوز سود. والله ما عارف امسكها بايدي، ضعف. جوز سود زرازير، هيهم يا ابو شيخه. هاي الطيرة وهي الفحل، هايهم جنب بعض. هاي الفحل فحلها آية من الجمال وطيرة حلوة. طلع تبارك الله. ما شاء الله يعني. لا ذهب، هاي ذهب. شوف هالمصور. سود احمر. الطير المنتج، شوف عرض المنقار، الوجه الاقزم، شوف الجفن محلاه، وشوف الحلاوة محلاها، والحمار الدم، والعين اللي جوا، والجفن تبعه محلاه. ما شاء الله تبارك الله. منتج. هسه بقول واحد بقول ختيار، هذا طير زق يا شباب. مش ختيار، عمره سنتين. محمد النتش ابو عبد الله، على راس ابو عبد الله، ملك الذهب، ملك الذهب. هاي الذهب، هاي الذهب يا ابو عبد الله. هذا هو الاشي اللي اسمه ذهب. اللهم صل على كامل النور، على هيك طيره. تبارك الله على هيك طيره. هاي الذهب يا نتشه، اصحى ابو عبد الله. 10 5 6 ب6. هذا هو الذهب والالماس. حمام كريشان منور. طيره تبارك الله. ابيزن الدوايمه، بديش مقنبر، يمكن موجود زرازير مش مقنبرات. هدول جواز، وفي كشات صورناهم، مزادنا بكره على 10 بإذن واحد أحد إن شاء الله. إذا عشنا مزادنا الساعة 10 يوم الجمعة الساعة 10 بإذن الله راح نفتح مزاد. في حوالي 30 35 كش، في حوالي 20 جوز حلوين إن شاء الله بيعجبوكم. أخ وبتنبسطوا عليهم. الله يعطيكم العافية، استنونا بكرة الساعة 10 مزاد، وإن شاء الله الكل بيطلع راضي. الله يعطيكم العافية وتصبحوا على خير.